لعبة المحابس هنا راح يتبيت المحبس، لكن فريقين راح يكونون، المفروض راح ينزلون من الثلاثة على واحد واحد، أي واحد بيهم راح يطلع المحبس، أي واحد بيكم يطلع المحبس ياخذ جائزة، أي واحد بيكم ما يطلع المحبس ما ياخذ جائزة. متفقين؟ شو اسمه؟ ميثم عادل. ضياء ماجد. سلوان عقاب. منو بيكم راح ينزل يطلع المحبس؟ بكيفكم تتفقوا ثلاثتكم، منو ينزل؟ محاولة واحدة هي؟ محاولة واحدة، تعال يمي. شو اسمك؟ سلوان عقاب. عندك وقت، ورا الوقت من اقول خلاص واحد منكم يصيح بات. تمام؟ صح. يلا انزل. هلا بجاسم الاسود. ابرز. اقعد. وصفق. ايه. صفق صفق، ايه عندك خطورتين. ابرز. طق. المحبس عندك. اقعد انت. قال لك منك يا علوش بيدك المحبس. زين هسه هو قماز؟ ايه تمام. زين هسه منو بيكم راح ينزل يطلع المحبس؟ ننزل انا. نزل انت، تعال يمي. شو اسمك بالخير؟ ضياء ماجد. ضياء؟ ضياء ماجد. ضياء مازن؟ ماجد. ضياء ماجد. ايه. ضياء ماجد تفضل. انزل طلع المحبس، عندك وقت. ابرز عين. اقعد انت. ابرز. اقعد انت. هم يقعد؟ ايه. او يعني اثنيناتهم؟ ايه. ابرز. انزل حامي. ايه. جيبه. عافية عليك، تستاهل اول جائزة فزت وياي، بيت المحبس هنا. تعال، ايش قد عمرك؟ 17. تعال يمي. تعال، ايش قد عمرك؟ 17. شو اسمك؟ ميثم عادل. ميثم. يعني طالب انت او لا؟ طالب. طالب. راح تنزل تطلع المحبس. انزل نزله قوية. صار. عندك وقت. ماشي؟ ماشي. يلا. طلع المحبس. بس كابتن. طيب. بس حبيبي. طق. شاركون؟ خليكم. طق الثانية. طق الثانية. بس كابتن حبيبي. طق المحبس. ارجع. خلاص. ارجع اعطيني المحبس. اعطيني المحبس. هنا راح يبيت المحبس يمكم. ماشي؟ هنا راح ينزلون. اي واحد بيكم يطلع المحبس ياخذ جائزة، احد هسه يطلع المحبس انت. فزت وياي بجائزة، ماشي؟ روحوا بيتوا المحبس. منو بيكم راح ينزل؟ علي؟ يلا. علي عندك وقت، يلا طلع المحبس، ماشي؟ يلا شباب. تعال. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال هنا، تعال هنا، تعال هنا، تعال هنا، تعال هنا، تعال هنا. رز. افرز. طق. ارجع. خرب. انا قلت لك تعال عمي تعال. بيت المحبس. بيت المحبس. زين هنا من بيكم راح ينزل؟ يلا تعال تعال امي تعال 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 تعال. شو اسمك؟ كرار. ها؟ كرار. كرار. تدرس انت؟ ايش تشتغل؟ بدلات. ها؟ تعال انت مستعجل، ايش بيك؟ ايش بيك؟ مجمع بدلات عراس. ها؟ مجمع بدلات عراس. يريد يتزوج يجي يمه شباب. تعال امي هاك. يلا فرزوا شباب. فرزوا. ابرز. اعطيك هاي. لسه طيرك. ابرز. اعطيك هاي. اقعد. يرجع. الفرصة الأخيرة لك. بسرعة بيت المحبس. الفرصة الأخيرة، يا أما تطلع المحبس وتفوز وياي، يا أما راح يطلع فايز واحد بس. إن شاء الله. تمام؟ شو اسمك بالخير؟ أحمد. أحمد تشتغل؟ كاسب. كاسب. هاك أحمد. شباب بسرعة فرصة. يلا. طق. عافية. طق. عافية. طق. عافية. طق. ارجع. تعال تعال أمي، تستاهل، فزت وياي. تريد ساعة ماركة لو تريد أرجيلة؟ كيفكم عيني؟ كيفك شو تريد؟ ساعة. ساعة؟ إيه. هاي ساعة مقدمة من الحمزة للساعات، سامراء حي الشرطة، تستاهل، مبروك عليك يا حبيبي، حياكم الله.